واحد السلام عليكم. من بعد ما شفتوا story فيها sushi cake، بزاف منكم طلبوا مني الطريقة كيفاش صايبتو، وهاد الطريقة bien sûr راه غتكونوا صافي عارفينها دابا ما حطيتها لكم في الشورت اللي كان من ديال spring roll. يعني شوية من ديال la sauce من ديال الترياكي، شوية من ديال الملحه، شوية من ديال البابريكا، وشوية من ديال الحرور. صافي نخليه يتشحر مزيان في البوطه وتينشف ينشف، ديك الساعة نطفي عليه البوطه. انا كنحاول ن partager معكم l'expérience ديالي، لانه انا عارفه كاينين بزاف د البنات زايدين في الوزن كيبغيو يحيدوه وكيعكزوا ولا كيقولوا trop tard. حاولوا تدخلوا البنات la chaîne ديالي وت inspirer او، هكا تجيكم l'envie. انا كنعطيكم شي حويجات وغندير معاكم des activités، منها انا غنبقى encourager، وحتى نتوما اللي باغا تبدا وتشجع تشجع معايا. هنا كنت كنقول لكم بانه الروز راه درت ليه فينيغريت، ولكن ما تسجلتش ليا في الاخر، لقيتو ما مسجلش. عرفتوا راه ماشي بالضرورة تدخلي la salle وتبان لك الحاجة ثقيلة وديريها المرة الاولى وديريها المرة الثانية وما تعاوديش ديريها. هادشي اللي كان كيطرى ليا انا بعدا. ديري اختي des activités، تمتعي بالبحر، تمشي تعومي، تمشي بالبيسيكلات، ديري la marche. وراه ماشي بالضرورة باش ديري الريجيم تقصحي على راسك، راه تقدري تاكلي اي حاجة تشهيتيها، غير خاص تكون طريقه صحية. هنا البنات كنوريكم الجبن مع الطون. انا الا لاحظتوا كاع les recettes اللي كندير وكن partager معاكم هما des recettes اللي عاديين، مقادير بساط وموجودين، غير هو كتاكلي السوشي ماشي كتشهاي وما كتاكليهش. مثلا انا كناكل اللي بغيت، غير هو بطريقة صحية. انا كنموت على السوشي، غير باش ما نحرمش راسي كنصايبو بطريقتي، وهي النيت اللي غادي ن partager معاكم هنا. هذا راه ماشي سوشي عمومي، هذا بطريقتي انا. زعما ما فيهش بزاف les calories. الا غديريه غير مرة في الشهر راه ما دات ما جابت، ولكن تكوني كتستحقيه ملي كتكوني كتنوضي كتمشاي، واخا غير 10,000 خطوة في النهار راه لاباس، وتكملي، ولكن تكملي l'objectif ديالك. انا كنعترف في الاول كتكون صعيبة، ولكن من بعد كتولفي انتي، تتولي تجيك شي حاجة ناقصاك وكتولي باغا اكثر. شتي كتولي ديك 10,000 خطوة والله ما كافياك. ايوا من بعد ما درت الطبقة من ديال الجبن مع الطون، درت من فوق منهم الورقة من ديال النوري، وغندير الجبن من الفوق. وهنا فين كاينه l'étape اللي داير عليها كلشي. كندير معاه شوية من ديال الخيزو، شوية من ديال الخيار، واهم حاجة هي بوزروق. هو غنديرو. انا راه من عشاق بوزروق والروطال، لحقاش انا حدايا البحر كنهبط نصيد الروطال، لا يوريكم. وبطبيعة الحال الا بغيتوني نصور لكم شي فيديوهات ولا شي حاجة فين كنصيد زعما الروطال، ما كاين حتى شي مشكل، ولا بالفرحات عليا انا ن partager، راه ما عنديش les amis، راه وحيده. وصراحة هاد السوشي هذا، هاد ال sushi cake راه كيجي غزال بنين ما تشبعوش منه والله. ولكن راه الحاجة اللي عاوناتني باش نقص راه ماشي هاد السوشي، راه هي داك ال détox من ديال الحامض وسكينجبير. المهم حامض سكينجبير وباربا ولا معاه خياره، ولا بغيتي حامض وسكينجبير مع النعناع. المهم الحامض وسكينجبير la base كتبقى هي الحامض وسكينجبير، واي حاجة اخرى تقدري تبدليها. الا دخلتوا la chaîne ديالي راه غادي يبان لكم détox، غيبان لكم بزاف من ديال الوصفات اللي م partager ياهم معاكم، والقادم اجمل ان شاء الله. وانا صراحة ما كرهتش زعما ت partager يو معايا وتكتبوا لي des commentaires اللي تعاودوا لي زعما على كل واحد يعاود لينا على l'expérience ديالو مع الريجيم، مع كيفاش كيزيد، واش كيزيد دغيا كينقص دغيا. انا من النوع اللي ال métabolisme ديالي ما كيحرقش، donc خصني نتحرك بزاف باش يلا كيبدا يحرق. ونبقاو ن partager يو غير المحفزات ان شاء الله. وما تنساوش الضغط على like وزر المتابعة والاشتراك في القناة ديالي، ومرحبا بكم. وصراحة الناس اللي غادي يقدروا ينصحوني زعما بالتكميم ولا ال ballon gastrique، انا ما باغا ندير حتى حاجة من هادشي. انا ما باغاش الحلول الترقيعيه، انا باغا حل جذري اللي هو الرياضة. ودابا تقريبا ملي بديت كنقص الوزن راه خاصني نبدا ن muscler باش ما يترهلش ليا اللحم ديالي. وللحديث بقيه. طولت عليكم شوية في هذا الفيديو. انا من النوع اللي ما كنهضرش، لقيت راسي بانني ما سكتش من الهضره، سبحان الله. ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديدة ان شاء الله، حتى هي تكون بنينه وصحيه.